إيمان مفصل إيمان مفصل آمنت بالله آمنت بالله وملائكته وملائكته وكتبه وكتبه ورسله ورسله واليوم الآخر واليوم الآخر والقدر خيره وشره من الله تعالى والبعث بعد الموت إيمان مفصل إيمان مفصل آمنت بالله آمنت بالله وملائكته وملائكته وكتبه وكتبه ورسله ورسله واليوم الآخر واليوم الآخر والقدر خيره وشره من الله تعالى والبعث بعد الموت إيمان مفصل إيمان مفصل آمنت بالله آمنت بالله وملائكته وملائكته